ان الاهلي بسم الله ما شاء الله قوي جدا ويقدر يتحكم في كذا. هو طبيعي ان واحد عمل حاجه من 4 اشهر تيجي قبل مباراه السوبر بثلاث 4 ماتشات تقولوا ده بتوقف 12 ماتش. انا حاسس ان في تعنت ومحسوبيه في الاختيار. هو يا كابتن رضا بجد انت عارف انا بحبك قد ايه. امتى هتقولوا مبروك عن جداره واستحقاق؟ هفهمك كل حاجه في وقتها عشان الموضوع ده مضايقني. لما يكون في عدل يا فنان. انت عارف لولا ان انت راجل كبير كان زمان اتصرفت معاك تصرف مش هيعجبك. بص يا فنان، الزمالك خد. بص يا كابتن رضا، هقول لحضرتك بس قبل ما تتكلم في الحته دي. شخصيا وانا راجل اهلاوي كبير كتبت مبروك فوز نادي الزمالك او حصول نادي الزمالك على الدوري عن جداره واستحقاق. على فكره طريقتك في لف الكلام ده انا فهمتها كويس. خد كاس مصر كتبت كده، وكل الزملكاويه كتبوا لي محترم، اللي كتب محترم واللي هزر واللي عمل وكل الكلام ده. امتى يا جماعه نوحد ربنا مره ونقول عن جداره واستحقاق للاهلي؟ ليه بتنكدوا علينا اي بطوله؟ تصدق بالله ما تقول لا اله الا الله، انت كافر ولا ايه؟ يا عم انت هتكفرني ليه؟ لا اله الا الله. الحكم المصري الحكم عشان الاهلي اللي طلب. ليه يا ريس؟ انا كنت اتمنى حكم اجنبي. لا دي بقى مش صح. هو لو الحكم الاجنبي النهارده كان موجود ما كانش علي جبر اتطرد؟ لو الحكم الاجنبي موجود ما كانش كوره كمان الولد حسين الشحات ما اتحسبتش؟ ده طلع عيل عبيط. ولو كان موجود الجون الاولاني ضربه الجزاء الاولاني مش هتحسب. الشناوي كان يطرد، علي معلول يطرد، مروان عطيه يطرد. كل دول قلالات الادب ويطردوا. تصدق دماغك حلوه. ايه بياض؟ ده انا الامبراطور. انا كنت اتمنى كهلاوي النهارده اقسم بالله كهربا. لو ده بقى حكم اجنبي لا يعرف الاهلي. ما بنعترضش على التحكيم. انا كنت بتمنى النهارده كهلاوي ان كهربا ما يلمسها. ايه؟ هو الاهلي امتى وقف على حد يا جماعه؟ يا جماعه مره قولوا لله ان الاهلي يستحق. مشكلتك انت وامثالك من الهاموش والهلافيت ان بتيجي عليهم لحظات بيتصوروا انهم حاجه. بص لما بيكسب بالعدل ولما بيبقى فيه عدل، وده الوقت اللي الميزان هيتعدل فيه. ليه يا جماعه ما فيش مباركه تطلع كده من الاول على ان الاهلي النهارده استحق الفوز؟ لا معلش اعذرني انا النهارده، انا اصلي جاي اقعد مع الراجل شويه وماشيين. بص يا فنان، لو كان النهارده ماتش اهلي وزمالك اقسم بالله ابارك لاي حد يكسب. هي اجابه رخمه بس عندك حق والله. كابتن رضا قال لي، انت عارف هو حبيبي يعني، بس انا يعني بهدي النفوس، قال لي الاهلي لو لعب صن داونز تاني هيتغلب. الراجل ده عمال يقول كلام ضد مصلحتنا بس مقنع. دي حقيقه. الاهلي هيتغلب؟ من صن داونز لو لعبوا تاني. دي حقيقه. رد عليه حقيقة. بقى. وانا كمان بقول له حقيقه. انت قلت لي الترجي، قلت لك الاهلي يكسب الترجي. طب بقول لكم انتوا الاثنين تراهنوا. امشي غور انت لوحدك يلا. ما انت بتتراهن وبعد كده لا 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 انا عمري ما اتراهنت معاك. انا اهو انتوا الاثنين. الاهلي بطل افريقيا. الاهلي بطل افريقيا. يا هباد اسكت اسكت. يا سلام. انا بقول لك الاهلي بطل افريقيا. والكلام المشجع فوق دماغنا. والله العظيم نتمنى. هتشوف. بس انت بنتكلم اهو هتشوف. بص انا والفنان بنتكلم في الواقع. ده كذاب وبطنه فاضيه وبيتعشى كوسانيه. لان فرقه صن داونز فرقه ما يعلم بها الا ربنا. وهتيجي تهني الاهلي في الاستوديو يا استاذ بيومي. يا عمي والله وانا اطلع معاه كمان. بس يا حبيبي انت جميل يا جماعه. ايه كم الاحتقان ده ليه؟ صبوري عن ابو رخامه اهلك.